الا قولي لي يا حاجه تيه يا اختي، قولي لي يا شابه انتي، سيبك ان جدتك لحد وقتنا هذا بنيجي كام 17 15 الف سنه زي ما هي، ما علينا من دي. قولي لي يا شابه شعرك ده كله ازاي بحاله وسليم ويقول لك لون احمر؟ يكونش يا اختي انت ما اتجوزتيش فكنت مش منقوطه من الراجل وبتقطفي في شعرك زي الملوخيه من نقطه وبتشد في شعرك؟ ولا يكونش يا غاليه انت اصلا ما خلفتيش حتى لو اتجوزتي واهو الراجل مش ناقطك ومحترم؟ يكونش يا غالية انت ما خلفتيش فمن كتر من الخلفة والولادة والعيال سقط شعرك؟ ولا يمكن فلتوا كام شعراية من الشعر؟ قوم العيال وابوهم ما نقطوكيش وقعدت تقطفيهم وخليتهم بقيتي قرع زلبطة زي السيراميك، راسك زي بلاط الحمام؟ ها قولي بقى ايه السر ايه؟ وبعدين يا غالية انتي شعرك حلو، داري يا اختي نفسك بدل ما الرجالة نازلة تعاير فينا وتقول لنا الشعر وشوف الشعر الولية من 7000 سنة قد الحريم ولا بلاش. داري نفسك يا غالية، داري نفسك يا اختي، داري نفسك واستوري نفسك ما تفضحناش. انت شعرك حلو طالعة تعايرنا وتحنسينا ليه من 7000 سنة؟ لاجل البخت يا ربي ما ظهروكيش بعد كده بعد 15000 سنة تانيين ليه؟ لازم يفضحونا يعني كده اهو؟ يا حول الله يا ربي. يا ولية داري نفسك، داري شعرك كده والبسي طرحة. هلا الجو برد هتستهوي، هيقروا عليك. شوفي شعرك من 7000 سنة هيقروا عليك وهتبقى قرع زيك. يلا مفيش حد أحسن من حد. أنا قد أزعر من عنزر. ها أزعر من عنزر. يلا أنت حرة بقى يا ولية الداري يا ولا. وطالعين فاتحيننا عن لها حفلة لازم تعايرونا يعني وتحنسونا. يا حول الله يا ربي. ودلوقتي غليتوا بسببك يا ولية، بسبب غيلي الخروع والبروع وزيت الزيتون ودهن البقر. ده احنا ما بناكلوش البقر نفسها، هناخده دهن وندهنه في شعرنا. يا حول الله. كان نفسك يا ولية.